والله اني ما كنت ودي اطلع ولا كنت ودي اسولف، لكن قسما بالله شيء يقهر، شيء يقهر. حميه هان ما عندكم؟ حميه مرجله يا اخي، وين المرجله راحت؟ شيوخ دين متى ما تطلع تسولف؟ ليش؟ الناس تموت بفلسطين يا اخوان، ناس نساء كبار رجال صغار كلهم يموتون. وين انتم يا عرب؟ وين انتم يا عرب؟ المشايخ ليش ما تطلع؟ اهل الدقن اهل اللحى ليش ما تطلعون؟ ليش ما تطلعون تسولفون يا اخي؟ اطلع سولف، ما ودنا منك شيء، بس اطلع قل انا اعلنت ضامني مع فلسطين، بس عشان ما نشك انك يهودي. بس ليش هيك يا اخوان؟ يعني انا هامل داعش طلعت سولفت عن فلسطين، استنيت ناس تطلع تسولف، مشايخ يطلع، ما حد سولف. قلت خلاص غير اطلع انا مو هذا محتواي، انا محتواي هبال محتواي. انا مهبول، ولكن عندي حميه لو توزعت على اهل الارض من الجبناء غير صاروا رجال. طف يا رجل والله شي يكره طف.